الجمعة حصل المجتمع على الوعي، وحصل على الشجاعة، وحصل على العزة، وحصل على الثقافة الدينية، وعرف ما هي الحوزة وما هو نفعها وما هو أثرها وما هو مقدار علمها وتعليمها. كما استطاعت الحوزة من ناحيتها أن تثبت نفسها أمام الآخرين وتوصل صوتها وكلماتها ومواعظها وأوامرها ونواهيها إلى المجتمع، وأن تعرف المجتمع بكثير من الأمور الضرورية والراجحة، وتفتح عينه على مصالحه ومفاسده وأعدائه وأصدقائه وواجباته ولوازمه وغير ذلك كثير. كل ذلك بنعمة من الله وفضل، والله تعالى هو المسبب الحقيقي والموفق لكل ذلك.